جايبه لكم وصفة بقى النهاردة للآيس كريم ترندي جدا، لو ان احنا كنا عاملينها مع بعض السنة اللي فاتت وبطريقة جديدة، بس السنة دي بطريقة مختلفة خالص. سندوتش الآيس كريم في البيت بأسهل طريقة وبأقل مقادير وبدون عسل جلوكوز وبدون لبن، وطعمها خطيرة بالمية كمان وسهلة جدا. ويا رب يا رب كل اللي يحط لايك للفيديو ده صلي عند حبيبك محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. اول حاجه معايا هنا كوبايتين من الميه الدافيه، عليهم 3 معالق من السكر باكيت كريم كراميل، 6 معالق من اللبن البودر، ونقلبهم كويس جدا لحد ما الخليط كله يتجانس معانا. تمام. ساعة ما يتجانس معانا هنحطها في التلاجة عشان تبرد ونعمل الشوكولاتة. هنا برضو معايا كوبايتين من المية الدافية، عليهم 3 معالق من السكر باكيت كريم كراميل، 3 معالق من الكاكاو الخام، بس اهم حاجة نختار كاكاو طعمه حلو، 6 معالق من اللبن البودر. مش شرط يكون كاكاو اللي هو الخام خالص، ممكن تستعملي الكاكاو اللي هو بسكر بتاع المشروبات، هيبقى برضه طعمه حلو قوي. تمام. بنحطهم في التلاجة لحد ما تبرد معانا خالص، بنطلعها من التلاجة، بنحط عليها كوباية الا ربع من الكريمة الخام ونقلبه. تمام. احنا مش مكترين سكر في الاول، حاطين 3 معالق بس، عشان طبعا معتمدين اعتماد كلي على السكر اللي في الكريم كراميل. لو انت حابه تضيفي سكر كمان ضيفي، هي كده كان سكرها معتدل وكان طعمها خطير جدا. ضربناها كده كلها لحد ما الكريمه بتاعتنا اتمسكت والخليط بتاعنا اتمسك معانا. هنجيب بقى، انا عندي هنا العلبه دي انا حبيت استخدمها عشان طبعا لها غطا. تمام. انا السنه اللي فاتت كنت مستخدمه معاكم البايركس او الصواني العاديه، وبرضه هستخدم معاكم صينيه، بس الصينيه بتعوز ان انت تغطيها بكيسه عشان الايس كريم ما يعملش معانا كريستالات تلج. فالاختراع العلبة البلاستيك دي جميلة جدا. هنا بقى رصيت البسكوت وحطيت على أول طبقة من آيس كريم اللي احنا جهزناه مع بعض. هندخلها بقى الفريزر تجمد شوية على ما نجهز آيس كريم الشوكولاتة. تمام. بنجيب بقى خليط اللي احنا عملناه الكاكاو والكريم كراميل، بنضيف على كوبايه الا ربع برضو من الكريمه زي ما احنا شايفين كده، ونضربهم بالخلاط. ممكن تضربوه في الخلاط العادي او بالهاند بلندر او بالمضرب الكهرباء لحد برضو ما يتماسك معانا ويبدا يتقل كده. هنطلع بقى الخليط الجزء الاولاني اللي احنا جهزناه، ونضيف عليه خليط الايس كريم بالشوكولاته، ونبدا نسويه كويس جدا. اهم حاجه نسويها حلو عشان تطلع كلها سوا واحد. اما نيجي نرص البسكوت ما يتعبناش. هنرص بقى البسكوت بتاعنا كده، اي بسكوت انت حباه حابه طعمه استخدميه. تمام. بنبدا بقى نرص كل البسكوت كده زي ما احنا كنا عاملينه في الطبقه الاولانيه. اهم حاجه يبقى الرصه نفس الرصه عشان ما نيجي نقطعه تبقى كلها شبه بعض. تمام. زي ما احنا شايفين ما بنسيبش اي فراغات خالص. لو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك وتصلوا على النبي في التعليقات. وناخدها بقى بنحطها في الفريزر لمدة 6 ساعات. هنبدأ بقى هنا بقى شايفين دي الصينية البايركس اللي انا قلت لكم عليها. بنعمل بقى ايه كده، بنكمل بطبقة الشوكولات الايس كريم الشوكولات زي ما احنا شايفين، ونبدأ نسويها برضو كويس قبل ما نحط باقي البسكوت عليها. تمام. وصفة سهلة وجميلة. هنا بقى بجيب كيس وغطيها كده عشان ما تعملش معانا كريستالات تلج. عرفتوا ليه بقى انا استخدمت العلبه البلاستيك في الاول؟ هنا بعد 6 ساعات او ليله كامله، انا هنا بويتها ليله كامله بصراحه. شايفين العلبه البلاستيك سهله، بتفتحها من الجنوب كده وتتقلب معاكي بكل سهوله خالص. شايفين تطلع خالص كده سهله جدا. نقلبها بقى على الوش بتاعها زي ما انتم شايفين كده، الوش زي الظهر جميله جدا خطيره طالعه. مش قادرة أقول لكم على طعمها. مفيش بقى تسلم إيدك يا مرمر. وصفتنا النهاردة تستاهل كم من 10، واكتبوا لي في التعليقات إيه رأيكم بقى في الوصفة. والكل اللي عملها واللي هيجربها يحط لي بقى صور التطبيقات بتاعتكم في التعليقات هنا. تمام. هنا بقى شايفين انا هنا بوريكم ان البايركس بيحتاج ان انت بالسكينه كده وتبداي ايه تسلكيها من البايركس بالسكينه، وبتطلع بكل سهوله برضه. انا كنت عاملاها معاكم السنه اللي فاتت وبتطلع بكل سهوله من الصينيه او من البايركس. بس انا محبتش اطلعها كلها بقى، مع اني فتحت التانية خلاص بقى اسيب البايركس زي ما هي. يعني طبعا مش هناكلها كلها في وقت واحد. شايفين الطبقات جميله جدا خطيره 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 خطيره. الطعم روعه جميله جدا. اهم حاجه تستخدمي كاكاو طعمه حلو وتكوني انت حابه طعمه. بسم الله ما شاء الله طعمها روعه.
جربوها وقولوا لي رأيكم فيها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.